السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفه ديالنا ديال اليوم غندير لكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف اللي كيحماقوا عليها ولادي، اللي هي بغيوش شينوا اللي معروفه بزاف. هي عباره عن بات ابغيوش وكتكون معمره بكريم باتيسير. تقدروا ديروا فيها الشكلاط او الزبيب او الكركاع او اللوز، المهم لا مارا ضروري كتكون بلا كريم باتيسير، ولكن التزيين ديالها من الداخل كل واحد يدير شنو ما بغى. مهم ما نطولش عليكم، خليكم تشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير، هنايا عندي نص كيلو ديال الطحين، 500 غرام ديال الطحين مع قبصه ملح. هنا عندي جوج بيضات. هنا عندي 80 غرام ديال الزبده لينه البنات، تكون لينه مهم على درجه حراره ديال المطبخ. هنا عندي معلقه كبيره ديال الخميره، كما كتشوفوا معايا هنا خلطتها مع شويه ديال الحليب باش دابت ليا. هنا عندي كاس ديال الحليب دافي، ضروري البنات يكون دافي. هنا عندي جوج معالق ديال السكر كبار ديال السكر. وهنا انا غادي نحتاج بيبيتو شوكولا. وهنايا عندي لا كريم باتيسير اللي ديجا انا موجداها، راه ديجا وجدتها معكم في لي فيديو اللي قبل حتى تدخلوا تشوفوا. المهم انا هنايا راه وجدتها قبل ودابا راه دفات ليا باش نخدم بها ابخي خلاص. بالنسبه هاد سميتو هاد الوصفه ضروري خاص تكون فيها لا كريم باتيسير معمره بلا كريم باتيسير. ابخي انا هنايا كيف ما كتشوفوا قلت لكم غادي نديرها ببيبيتو شوكولا. ماشي ضروري، سو تقدروا يعني ماشي ضروري بيبيتو شوكولا، تقدروا تعمروها بشويه ديال الزبيب او اللوز مهرمش، الكركاع مهرمش، واللي ما عندوش هذا الشيء المهم غير بلا كريم باتيسير، حيت ضروري لا كريم باتيسير. المهم باش دابا نبداو الطريقه. انا هنايا دابا غادي نضيف البيض، غادي نضيف السكر، غادي نضيف الخميره، صافي. ودابا غادي نسد باش نخلط هاد العناصر كلها. وهنايا البنات غادي نبقى نزيد شويه بشويه الحليب ديالي، ماشي كلشي بدقه وحده، غير بشويه بشويه. فوالا هنا البنات من بعد ما صافي خويت داك الحليب كله، ما خاصش العجينه تجي جاريه حيتاش مازالين غادي نزيدوا لها الزبده، وراه الزبده كتزيد البنات ترطبها. وهنا 80 غرام ديال الزبده. صافي هنا البنات دابا من بعد ما درت الزبده غادي نزيد نخلط هذا الشيء شويه. فوالا هنا البنات شوف معايا كيف ما كتولي العجينه. صافي هنايا راها تخلطات مزيان حتى دخل فيها داك دخلت فيها الزبده، كيف ما كتشوفوا كتولي هكايا لينه، كتولي رطبه. صافي دابا غادي نحيدها، غادي نوضعها في هاد غادي نديرها في هنايا وغادي نخليها البنات تخمر. فوالا هنا البنات كيف ما قلت لكم غادي نخليها تخمر، خاصها حتى يضاعف الحجم ديالها. كيف ما كتشوفوا البنات كتجي العجينه زوينه ورطبه. صافي ضروري دابا غادي نغطيها بالفيلم وغادي نخليها تخمر ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما العجينه ديالي تضاعف الحجم ديالها غادي نحيد الفيلم. كيف ما كتشوفوا راه خمرات البنات مزيان حتى كيضاعف الحجم ديالها. وهنايا غادي نشدو العجينه ديالي، دابا غادي نديرها على البلان دو طرافاي كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نقسموها البنات على جوج، غادي نقسمها انا هنايا على جوج.
غادي نخلي وحده هنايا حتى نخدم بالاخرى ونرجع للاخرى عاوتاني. وهنايا قبل ما نطلق العجينه ديالي كنشد شويه ديال الطحين كنرش البلون دو طرافاي ديالي. كناخذ العجينه كنطلقوها البنات نحاولوا البنات نطلقوها على شكل مستطيل. فوالا هنا البنات من بعد ما ايطاليت لاباط ديالي كما كتشوفوا ما خاصهاش تجي البنات رقيقه بزاف. فوالا هكا. دابا غادي ناخذ لا كريم باتيسير ديالي خدمتها كي شويه بالمعلقه باش حتى ولات لي كريمه. دابا غادي ناخذ لا كريم باتيسير غادي نيطالي فوالا. ودابا البنات من بعد ما ايطاليت لا كريم باتيسير ديالي غادي ناخذ شويه ديال بيبيتو شوكولا غادي نوضعها هكا من الفوق. كما قلت لكم تقدروا يعني ديروا بلاش غير بلا كريم باتيسير او لا بغيتو ديروا تاع يعني الزبيب او لا اللوز مهرمش كركاع مهرمش اللي كان. صافي دابا غادي نبقى نلوي درت الماء غير بشويه. وهنايا البنات من توصلوا لهنا كيف ما كتشوفوا انا لا كريم باتيسير ما وصلتهاش حتى المهم حتى الاخر. هنايا كنشد على هذا الشكل كنسرح هاد العجينه هكايا باش تلصق لينا مزيان. صافي ونكملوا هكا. انا هنا البنات كنشد المول ديالي فين غادي نحطهم. كما كتشوفوا هنايا وضعت هاد البابي سوفيريزي باش ما المهم باش تجيكم ساهله هكا من تحيدوها. وفي الجناب درت شويه زيت وهكا شويه ديال الطحين. دابا غادي نبدا نقطع هاد الغولي ديالي. بسم الله. بلاتي ما تقطعوش رقيق يجي مقطع خصكم تقطعوه شويه غليظ. كما كتشوفوا نوريكم هكا. غادي ناخذ المول وغادي نحطهم هكا. نحاولوا غير البنات نحاولوا غير نحلوا هكا شويه من الفوق وصافي. غادي نمشي على نفس الطريقه حتى نساليه كله. هذا غادي نخليه البنات حتى الاخر عاد كنضيفوا انا. اللي عنده الخيط يستعمل الخيط. انا ما عنديش دونك غادي ندير غير كنقطع غير بسميتو. فوالا هاد الجناب كنخليهم انا حتى الاخر. غادي نمشي على نفس الطريقه كنحلهم كيف ما قلت لكم هكا من الفوق. البنات غير لاصقوهم راه مزيان. الا لاصقتوهم خصهم يجيو لاصقين
يجيكم مزاحمين ماشي مشكل. فوالا دابا البنات غادي نمشي نقاد النص ديال العجينه الاخر، غادي ندير نفس الشيء. فوالا هنا البنات انا خديت الثانيه غادي نسرحها كيف ما قلت لكم على شكل مستطيل. ما تسرقوش بزاف البنات. غادي نوضع دابا لا كريم باتيسير ديالي اللي بقات كلها. الوغ هنا البنات كيما كتشوفوا الطريقه الثانيه المهم بحال اللي وريتكم الاولى. دابا غادي ناخذ المهم غنبقى نحلها كي بشويه بشويه ونحط كما قلت لكم واخا يجيو مزاحمين ماشي مشكل. هما حدهم جاو جايين مزاحمين كيجيو زوينين البنات، تيجيو مورضين وزوينين. فوالا البنات هنا كيما كتشوفوا معايا دابا انا هنا راني ساليتهم. الوغ هنا البنات شديت صفرت البيض مع شويه معلقه صغيره ديال الحليب. غادي ناخذ غادي ندهن بهم هاد لي غولي ديالي. هنا البنات انا غادي ندهنهم المره الاولى وغادي ندهنهم المره الثانيه ملي نبغي ندخلهم الفران. حتى هنا البنات ضروري ما تخليهم يزيدوا يخمروا، غادي نفيلميهم وغنخليهم يخمروا المره الثانيه. الخميره ديال المره الثانيه دغيا كيخمروا حيت تيكونوا ديجا خامرين المره الاولى، المره الثانيه دغيا كيخمروا. فوالا هنا البنات كيما كتشوفوا ضاعت عليه الفيلم. دابا غادي نخليه يخمر. وهادو البنات اللي بقاو لي شاطوا لي 4. المهم قديتهم هكا على شكل شنيك. كيجيو نيت اصلا بحال شكل شنيك. حتى هما غادي نخليهم يخمروا وغادي ندخلهم الفران. هنا البنات من بعد ما خمر لينا البغيوش لا دوزيام فوا، البغيوش الشينوا ديالنا لا دوزيام فوا، غادي نعاود ندهنو بصفرة البيض. خلاص بالنسبه لبنات الفران، الا كان عندكم الفران مشهد شعلو على 170 دوغري 170 دوغري من التحت ومن الفوق.
انا هنا البنات كناخذ هاد لو سكر غران، كنرش شويه القليل، ماشي ضروري ديرو، انا غير كيعجبني كيجي كيف الديكور زوين من الفوق، كنرش شويه من الفوق وصافي، وغادي ندخلها للفران ونعاود نرجع معكم. فوالا البنات، هنا من بعد ما خرجت لا بغيور الشينوا ديالي من الفوق، خليتها برد شويه واحد 5 دقائق. المهم انا غادي نحيد لها هذا لو سيركل من الفوق. كيف ما كتشوفوا البنات كتجي زوينه وشيشه بزاف. المهم دابا انا هنا غادي نديرها في الطبسيل وغادي ندهنها بشويه د الناباج. اللي ما عندوش ناباج يقدر يدهنها حتى بالكونفيتور ديال المشماش باش كيعطي ديك اللمعان وصافي. Oui, chérie. Et laisse-moi donner un peu beaucoup de ces cartes de Star Wars pour les coller. Et déjà, j'en ai collé un et ça suffit là. Parce que là, j'ai déjà collé un. فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما دهنتها بشويه ديال الناباج، فريمون البنات نتمنى تجربوها، كتجي غزاله وكتجي هشيشه في الماكله وكتجي زوينه بزاف. المهم انا غادي نقطع معكم دابا وحده باش تشوفوا من الداخل. فوالا البنات شوفوا معايا كتجي غزاله البنات، وكيف ما كتشوفوا كتجي هشيشه من الداخل، كتجي مقطنه. فنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه ساهله بزاف كتعجب الوليدات، وكتقدروا توجدوها لضيوفكم ولا. مهم نتمنى هاد الوصفه تكون عجبتكم وتجربوها ان شاء الله. تهلاو في ريسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.